البنات، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بغيت نشارك معكم هذا gel nettoyant اللي كنقي به وجهي. البنات، شنو غادي نقول لك؟ عندك الحبوب، عندك القشره، عندك غير بالماء هكا. شوفوا البنات، شنو غادي نقول لكم؟ شوفوا ال texture ديالو كي دايره. شوفوا، ديري غير نقطه، غير نقطة البنات، ها شوفوا على الوجه. شوفوا كي، جربيه وردي عليا، جربي يا اختي وردي عليا الخبر. عرفتي، ما تبقايش تحتاجي شي حاجة سميتها ال gommage ولا. انا من زمان قطعت ال gommage اختي. شوف، راني نصور معكم بلا فلتر. شوفي وشنو كيبغي هاد الجل. شوفي هاد الجل، نحط لك في صندوق الوصف السيدة اللي كتبيعو عند في la boutique ديالها، وطبيعي، ما فيه حتى شي حاجة produit chimique. شوفي البنات، هنايا من كثرت، يعني انا كنغسل هذاك الشيء régulièrement، يعني منتظم، فهمتي؟ ما كنسمحش في وجهي، حقاش مستحيل البنات تسمحي في وجهك ما تغسليش. شوفي البنات كي كيدخل هكا هكا، تلكي به مزيان. شوف شوف، ها السر، ها شوفي السر، شوف شوف، ها يقلع المكياج، يقلع كل شيء. شوف كاع البنات اللي مجربينه، اللي خداوه من بعد ما وريتو لهم البنات، ما كانش شي وحده اللي قالت لي يا ودي ندمت عليه. شوف شوف، عرفتي فاش كديريه على الوجه من يكون موسخ هكا بالغبره، بهداك الفوار ديال المطبخ، وشنو غادي نقول لك؟ غادي تغسلي به المرة الاولى، شتي هاد الرغوه هادي كتبهاك، كتولي وسخ. شتي من كتشليها بالماء كتشوفيها البنات كحلة كحله. باش تعرفوا هاد الجل البنات كيقلع كلشي، كيقلع القشره، كيقلع سميتو ديك الطبقة الفوقانيه اللي هي ميته، كيقلع كلشي كلشي، المكياج. ديريه لعينيك، ها شوفي اختي، ها ديريه لعينيك، ها قدام كن appliquer ه، ها شوفي خليته بالعاني. المهم انايا راه غسلت شعري وجيت قلت والله حتى نشارك معاك. شوفي معايا، غادي نغسلو قدام، غادي ندير كلشي، والله ما نمشي لا هاك لا هاك. شوفي كي بهاقت، شوفي كي بهاقت الرغوه. اجي معايا، شوفي الوجه كي كيبري. شوف ها قدام، ما نسيت عليك حتى حاجه. شوف صحي مزيان، صحي مزيان. شوف انا غادي نقرب لك الكاميرا وشوفي بلا ما نمشي لا هاك. شوف، وإلا بغيتي تزيدي غسله الزوجه، زيدي غسله الزوجة كما بغيتي. الا كنتي دايرة المكياج زيدي الغسله الزوجه، والا كنتي ما غسلتيش، مثلا كنتي مشغولة ما غسلتيش مثلا 24 ساعة ولا يومين، كاين بعض المرات كتصرى، ديري زوج د المرات. شوفوا البنات، لا فلتر لا والو، ها شوف قدام عينيكم، ها شوفوا، وغادي ما تندموش عليه. ها هو ديال l'escargot، هذا راه ديال l'escargot البنات، فيه 200 سنه، راه شركة ايطالية هادي، باش تعرفوا بان الحاجة ديال ايطاليا راه ما فيهاش الضحك، زعما داكشي ديالهم qualité. فيه 260 ml، يعني نقول لك تغسلي به هذا يجيب لك 6 شهور، فوق 6 شهور. عرفتي فيه 260 ml، راه عرفتي تبارك الله تغسلي وتعاودي. انا نقول لكم شنو فيه: ال camomille، وفيه ال aloe vera، وفيه l'escargot. هذا عرفتي واعر وطبيعي، وانا من اللي بديتو البنات عمرو ما خطيتو. تبغيو نكمل معكم الفيديو؟ الا بغيتو نكمل معكم الفيديو بالزيوت وهذا، خليوها لي في les commentaires وقولوا لي واش نكمل معكم la vidéo من بعد الغسيل والزيوت اللي كندير والعناية بوجهي. شوفي البنات، ما دسيت عليك حتى حاجه. ها شوفي، ديري abonner في القناة وديري في تفعيل الجرس باش كي نرمي الفيديو كيوصلك، وغادي نشارك معاك داك الشيء كامل. اش غادي نقول لك؟ ما تحتاجي حتى حاجه، حطيه في salle de bain ديالك ولا عليك. انا درك غادي نمسح وجهي، نمسح وجهي هكا البنات. عندكم تبقاو تما تشدوا الوجه وتبقاو. تنحدوه. هاد المسحة هكا ديري لوجهك. كاين البنات، كاين الناس اللي واخا كانوا بنات ولا نسا شوية âgées ولا كيشدوا الوجه ديالهم بحال راهم يمسحوا شي طبسي. المهم هكا البنات، هكا بشوية عليك. شوفوا البنات la brillance، شوفوا بدون هذا. شفتوا هذا هنا الصفر، عرفتوا شنو هذا؟ كندير واحد البخاخ نعاون به الطول ديال الشعر، فيه القشور ديال الرمان وكلشي. غادي نشاركو معاكم. اللي بغات نشارك معاها تخلي لي في les commentaires وتفعل الجرس ودير abonner. شوفي la brillance اختي، قولي لي la brillance الصراحه، قولي لي. دابا غادي ندهن بزيت اللوز. ها هي زيت اللوز. من غادي تشري هذيك الجل، هذاك الجل اللي غسلت به الوجه، تما هضري لها على زيت اللوز تجيب لك زيت اللوز. ها هي البنات، ها هي قدامكم، ها هي. شوفي صافية البنات، شوف شوف شوفي كي دايرة، شوف ها شوفي appliquer هكا اختي على وجهك. ها هو راني نشارك معاك هادشي بحال راكي حدايا دابا في salle de bain ورانا نديرو زوج بينا هادشي. ديري هكا على يديك، هكا هكا، ما دايرة لا فلتر لا والو البنات. راكم تشوفوا، الا كاين شي فلتر قولوا. ها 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 ها، شوفوا يدي عاد راه مع الرمان، كنطيب كندير. شوفوا البنات، غادي هكا تشدوها مزيان، ت appliquer وها في سميتو في الوجه ديالكم هكا. شوف ها شوف، راه ما كتبقاش هكا. استناي ندخلها مزيان باش ما نطولش عليكم الفيديو ونرجع. شوفي البنات، شوفوا هاد الطريقة الصراحة باش كندير انا. ها تعلمي الطريقه، ديري هكا هكا البنات، ديروا هاك شي يطلع هكا. شوف شوف باش تعرفوا الزيت بانه طبيعية. شوف ما كدير لك الدموع، ما كدير لك حساسيه، ما كدير لك والو، باش تعرفيها بانه طبيعية. صافي، من بعد اختي واحد 10 دقائق على وجهك، من مور هاد الغسله ومن مور هاد الدهنه ومن مور هاد الدليكه. هذا ديريه دائما في الليل. هادشي اللي نقول لك هكا بعد هاد الدلكه الوجه وهذا مع الزيوت مع الزيت، ديريها في الليل. الا كنتي غير في النهار ديري غير نقطة ومشيها في وجهك، دخليها يعني اي بشويه. بصح الا كنتي في الليل ديري لها هاد الدلكه. شوف انا مازال ما مشيت والوجه راه يترجع. صافي، هكا شدي شوية وجهك هكا، ايه شديه، ما تخافي عليه ما والو. هنا ديري هكا، هنا ديري هكا، معليش ديري هكا، ما يكذب عليك حتى واحد، راه ما يترهل الوجه ما يدير حتى حاجه. ايه ديري له غير، شوفي اللحم مع اللحم هكا وديري له، ما عليه والو. ايه شنو هو اتجاهات، واه شدي اتجاه نيشان. يلا البنات تهلاو في راسكم، وإلا كنتو باغيين بحال هاد الفيديوهات قولوها لي في ال commentaire ات، وانا ما عليا غير نشارك معاكم هداك الشيء. صافي، يلا باي باي. الا بغيتو نشارك معاكم حتى la gamme اللي كنغسل بها الشعر، ساعدتني بزاف بزاف باش قوات لي الشعر، باش الصراحة لمعت لي شوية الشعر. شعري البنات راه كان لا حول ولا قوة الا بالله، وانتم عارفين البنات الشعر راه حتى هو كيتعتبر نصف جمال المرأة. باش تعرفوا تهلاو في شعركم البنات، راه العناية بالجمال ديالك وبالشعر ديالك وبالبشرة ديالك وبالصحة ديالك راها جزء من السعادة. باش تعرفي انا نقول لك واحد الحاجة، ديري نتيا غير راكي شي نهار تلاقيتي مع الناس، مثلا تعرضتي اولا تعرضتي اولا في شي مناسبة كيما دايرة عرس ولا مناسبة ولا عرضه ولا كيما دايره، تخيلي تعرضتي واحتاجيتي باش تنتي تجبدي الشعر، يديك، الوجه، تجي ديري غير الماكياج كتلقاي الوجه ديالك قشرة على قشرة ومشوك، ديري fond de teint ما تجيش معاك، ديري اي حاجة ما تجيش معاك، تجي تبغي غير تمشطي الشعر تلقايه كاع مشنتف. تجي هذه زيت اللوزه البنات غنديرها، شوفي غادي نديرها هكا ونقدر نمشط بها شعري عادي، نخليها الشعر غادي نخليه حتى ينشف مزيان في الفوطه ضروري. درك غادي نمشطو، درت له شوية زيت راه عاد منفخ، نديرو اختي شوية في الفوطه. ومن بعد ان شاء الله تبعي معايا. انا راه كنعتني صافي، راني ما كنريضش الزيوت وهذا تقريبا كنت كندير، ولكن درك غادي ندير بكثرة. اختي بغيت نعساني براسي، وبغيت اختي نتهلا في شعري، وبغيت نرد شعري كما كان، بغيت اختي البشرة ديالي دائما مزيانه صافية نقية، وان شاء الله الرياضة، الماكلة صحية. واش غادي نقول لك، ما وليتش ناكل اي حاجة اصلا. انا دائما عندي الماكلة صحية الصراحة، ما كنبغيش داك غير نخلط ونجلط. المهم البنات تبقاو على خير ان شاء الله حتى الفيديو الجاي، ونوري لكم النتيجة نتاع شعري ان شاء الله. غادي مرة اخرى غادي عاود ندير له الزيوت وغادي نغسلو ونوري لكم حتى la gamme اللي كنغسل بها شعري ياكو، وتشوفوا النتيجة. درك راه منفخه البنات، وشعري قلت لكم راه عادي يترقع. يلا تبقاو على خير وبسلام عليكم.